سي فري كانوا لا لوا دو فينانس اللي موجوده اليوم راهو فيها بوكو دو لاتيتود. اذا لزم باش واحد يعمل اون اكريتور كونتابل مش لوا دو فينانس كومبليمونتير دون لو سونس لوا دو فينانس كومبليمونتير مش مشكل. اما بصراحه جو نو فوا با ني بوركوا ني كومون باش نعملو. Il vaut mieux passer le temps à la hajet اللي تهم المواطن ou l'entrepreneur. Donc, il n'y a vraiment pas nécessité باش نعملو une loi de finances complémentaire, sauf pour des ajustements simples qu'on peut éviter.